السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مساء الفل، مساء العنبر على أحلى متابعين في الدنيا. النهاردة بقى عاملة لكم بيتزا جميلة تحفة، وبصوا نافشة ازاي وجميلة وهشة كده وخفيفة، وطلعت زي العسل يا جماعة. امشوا على الخطوات دي بس كده واعملوا نفس اللي انا عاملاه كده، هتطلع تحفة معاكي وحاجة جميلة. شايفين هشة ازاي؟ كانت العجينة كده رفيعة، بصوا بقت هشة وجميلة. الطريقة دي بقى انا قلت اعمل لكم البيتزا النهاردة، نغيره بقى كده وننوعه. هنا بقى ايه، نقوله بسم الله كده. اول حاجة معانا كده باكو خميرة فورية، ومعانا معلقتين سكر وكوباية مية دافية. شايفين؟ هنحط بقى المية الدافية دي، انا حطيت كوباية الا ربع مية بس دافية. هنا بقى ايه، هندوبهم حلو قوي. دي بقى بنختبر الخميرة كده بنشوفوها. وبعد كده هنغطيها بقى ونسيبها لغاية بقى ايه ما نشوفوا الدقيق وحاجتنا بقى اللي هنعملوها دي. هنا بقى اول حاجة معايا بقى كيلو جايبة كيلو دقيق، كيلو من الدقيق كده المتعدد الاستخدامات بقى. هنا بقى معايا معلقة ملح صغيرة زي ما انتوا شايفين كده، ومعايا بهار، معايا زعتر، معايا زعتر. الزعتر طبعا للبيتزا جميلة قوي زي ما انتوا شايفين. ومعايا نص كوباية لبن بالقشطة بتاعتها، يعني كان عندي لبن كده فلاحي غلياه، حطيت النص كوباية كده بالقشطة بتاعتها. ومعايا كوباية مية، بس هنحط ايه واحدة واحدة المية. ومعايا ربع كوباية زيت، ومعايا معلقتين زبدة. شايفين؟ يعني مكونات سهلة خالص. والمية بقى هنحطها واحدة واحدة، كل ما تعوز مية هنحطه بقى ايه المية مع بعضينا كده لغايه، عشان في دقيق بيمتص السوائل وفي دقيق ما بيمتصش. فاحنا بنحط واحده واحده بحيث ايه تبقى العجينه مظبوطه معانا. ونعزق كل ما تعوز ميه نحط لها. يعني هي الكيلو دقيق انا خد معايا بالظبط نوع الدقيق اللي انا جايباه ده اللي هو المتعدد الاستخدامات، خد كوبايه ونص ميه ونص كوبايه لبن يعني السوائل ديت، وربع كوبايه زيت. هنا الخميره شايفين اختمرت بقى جميله، بسم الله ما شاء الله ازاي، ما شاء الله اللهم بارك، اختمرت وبقت جميله. هنا دي بقى تخلي لك البيتزا بتنفش وتبقى جميله قوي. هنا بقى هندوبه كده، نفضلوا العجينه تقلب كده مع بعضيها كده، تاخد وتدي لغايه ما تخلي لي ايه العجينه بتاعتي جميله. اهو بصوا شايفين، فضلت تعمل كده لغايه ما خلت لي العجينه بصوا جميله، خليتها حلوه قوي. هنا بقى هنسلك كده العجينه من العجان بتاعنا. طبعا لو اللي ما عندكيش عجانه عادي تعجني على ايدك عادي، بس انا عشان جبت العجانه بقى ديت بتعجن فيها الحقيقه يعني، بصراحه بتنفع يعني. بس من غيرها برضو كان الواحد بيعجن برضو في اي حاجة في البولة، في اي حاجة بيعجن فيها يعني على الايدين برضو. هنا نقطة زيت كده، وهنحط العجينة بتاعتي كده ومن فوق برضو الوش نقطة زيت، وهنغطيها بقى كده ايه. خدت معايا ساعتين عشان طبعا احنا في الشتاء ما بتخمرش بسرعة. هنا بقى بعد ساعتين كده غطيها حلو بالاسترتش دوت، لقيتها بقى نفشت حلو معايا ازاي، اللهم بارك. هنا بقى هنشوفها كده، ده كيلو دي هنعملها 2 كبار، يعني هنعمل بيتزتين كبار حلوين قوي يعني، ياكلوا كام نفر الحقيقه يعني. هنا بقى جبت الصينيه معايا كده ودهنتها الزيت كده. هنحط بقى نص العجينه، وبس عايزه بقى ايه ترتاح بقى. بصوا جيتها بطيتها لقيتها عايزه ترتاح بقى، اسيبها بس سبتها ترتاح شويه. والاخر بقى ايه بططتها كده زي ما انتم شايفين، بيتزتين كبار ما شاء الله. الصينيتين دول كبار على فكره، طلعوا بيتزتين كبار وطلعوا جمال بصراحه. الزعتر بقى جميل في البيتزا، تحفة. هو اللي بيديلها طعم كده وبيديلها ريحة حلوة. هنا كانت العجينة بقى ارتاحت كده زي ما انتم شايفين، بعد ما قرصتها كده عملتها قسمتها على 2، ارتاحت بقى كده تبقى سهلة بقى في الفرد. هنا بقى معايا الصلصة دي بقى كده، تحطي عليها بقى معلقة زبدة وحبة زعتر وشعرة ملح صغيرة وحبة فلفل أسمر. دي الصلصة اللي هي الجاهزة، انما لو هتعمليها في البيت بقى طبعا بنعملوها بطريقة تانية، ليها كذا طريقة يعني. بس دي كانت عندي كده وهي الصلصة جميلة ما شاء الله، بصوا لونها جميل ازاي. هنا بقى نحط برضو ايه شوية زعتر كده تاني، عشان ايه دي اللي هتدينا طعم البيتزا بتاعتي وتخلي ريحتها جميلة يا جماعة. البيتزا طول ما اللي من غير زعتر ما يبقاش ليها ريحة ولا ليها طعم قوي زي دي كده. هنا بقى معايا قطع طماطم كده، نص حلقة كده، فحطيتها من على الحرف، قلت ايه ازينها بقى حلوة كده، بعملها بقى ايه
ما تعملي لولادك بقى حاجة يعني تزيني لهم كده بطريقة حلوة. ليه؟ العين بتاكل قبل البق. كل ما تزيني البيتزا بتاعتك حلوة كل ما هتبقى منظرها جميل. هنا شايفين انا عطيت الطبقة الصلصة وبعدين طبقة طماطم اهي قطع كده. هنا بقى اللي هنحط بقى بقية الحاجة بتاعتنا. طبعا عندك صدق بقى، عندك بسطرمة، عندك اللي انت عايزة تعملي بيها. عايزة تعمليها بقطع فراخ، بلحمة مفرومة على الصاج. دي بقى حاجة بترجع لك انت بقى. هنا بصوا الفلفل ده الكوبي بقى، عملتها بقى كده حطيت فلفل كوبي طبعا وفلفل حار. انا عاملة بواحدة بفلفل الحار، وواحدة بفلفل كوبي. دي كده اللي زي ما قلت لك كده بفلفل كوبي. التانية بقى كانت حاطة عليها فلفل حار بقى ايه مولعة. هنا بقى الزيتون الحلقات كده زي ما انتم شايفين. طبعا الزيتون بقى عشان ما تبقاش حادقة، هنا عيفي شوية مية حبة صغيرة يتنزل منه الملح. ليه بقى؟ عشان لما تيجي تاكلي البيتزا ما تبقاش حادقة، لان احنا الحاجة كلها يعني كلها مظبوطة، يعني الملح بتاعها كله مظبوط. هنا بقى حطيت الحتت اللانشون كده والزيتون طبعا والطماطم والصلصة هنا بقى الجبنة الرومي بقى. طبعا التحبيشة دي اللي بتحطي اللي موجودة عندك، يعني اي حاجة موجودة عندك حطيها. وزي ما قلت لك كده بقى، يعني اللي عايزة تعملي بالصدق تعملي بالبسطرمة خالص، تعملي بالجبنة خالص. دي حاجة بترجع لك انت بقى، ودي حاجة ايه كلها يعني اذواق يعني، وكل واحد بيحب حاجات معينة. انا حطيت التحبيشة دي وطلعت جميلة يا جماعة. وبسطرمة حطيت بسطرمة كمان اهي مع الجبنة الرومي، وبعد كده جبنة موتزاريلا يعني. يعني مظبوطة كويسة يعني. لو عايزة تزودي اكتر من كده زودي. بس طلعت بالزي تحفة الحقيقة يعني. ودي كده تشبع الصينية كبيرة يعني تأكل 3 تنفار كمان. جميلة. من كيلو دي عملت البيتزتين الكبار الحلوين دي، صينيتين كبار يعني، بس الكاميرا مش جايباهم قوي. شايفين المنظر بقى ومليانة ازاي وجميلة والحباش بتاعها جميل ازاي. ان شاء الله بقى اللي وصل لغايه كده معايا الفيديو يا جماعه ما تبخلوش عليا باللايك، عشان انتوا اللي هتعلوا لي القناه، وانتوا اللي هتخلوا قناه ماما ليلى دي هي ربنا يسهل كده و... وتجيب يعني تجيب حتى يعني مشاهدات حلوة وكده ولايكات حلوة، لأن قناتي واقعة خالص يا جماعة. اللي بيخش ما بيطلع بسرعة من القناة، ما بيتحسبش ولا مشاهدة ولا بيتحسب أي حاجة يا جماعة. والله أنا ما بخش عندكم ما أقل حاجة 3 دقايق، بزيد عن 3 دقايق، وساعات نص ساعة كمان وربع ساعة كمان. إن شاء الله لو عجبكم الفيديو بقى والبيتزا الجميلة دي قولوا لي إيه رأيكم في الجمال والحلاوة دي.